السلام عليكم، عاملين ايه يا اخواتي؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده جايبلكوا افجر نسخة واتساب هتشوفها في مجالك حرفيا، بمميزات طرش حرفيا. تعال نخش على جمدان النسخة. اول حاجة، هنا وضع الشبح شغال معانا 10/10. دي ناس بيفيد ناس كتير وضع الشبح ده. وهنا تدوس عليه كمان مرة كده انت لغيت وضع الشبح. هنخش على تاني خاصية، هنا الوضع الليلي. وبعد كده هنخش على تالت خاصية، هنا ده وضع الطيران. تخلي ولا حد يبعتلك رسائل وانت فاتح نت، ولا حد يبعتلك رسائل وتوصلك، ولا انت تبعت لحد وتوصل لحد وكده. ده وضع الطيران. نخش على تالت خاصية، هنا ده بص ممكن تشيل اكتر من 1000 نمبر، حرفيا 1000 حساب على النسخة، حرفيا حاجة طرش حرفيا. وهنا بتعمل ممكن تعمل للواتس نقش رقم سري بسمة حرفيا. جاي حاجة جمدان فوق الجمدان. وهنا هنخش على رابع مميزة، هنا اخفاء اخر ظهور. وهنا تجاوز المشاهدة لمرة واحدة. هنا اخفاء ان الرسالة محولة، حاجة جمدان حرفيا يعني. اخفاء عدد رسائل المجموع، ده لما اطلع من النسخة اوريك. من يستطيع الاتصال بيه عشان محدش يعمل لك ازعاج وكده، يعني ده يعني الناس اللي انت مسجلها وكده، فاهم. وهنا الخصوصية، خصوصية بقى النسخة. هنا اخفاء خيار الخصوصية، وهنا اخفاء خيار التحديث. وهنا تفعيل ستايل الحالات الجديدة. وهنا اخفاء مشاهدات الحالات الستوري. وهنا منع حذف الحالات. وهنا اخفاء زر اعادة نشر الحالات. وهنا اخفاء زر تحميل الحالات. حاجات طرش حرفيا بتفيد ناس كتير. وهنا ممكن يعني تخفي الصحين الزرقاء، اللي هي مثلا لما رسالة توصل لناس كتير وكده، لا لما هم الكل يكونوا فاتحين وكده، هنا بتخفي براحتك. حاجات طرش حرفيا. وهنا بتقفل الواتس زي ما قلت لك بره. هنخش على تاني ميزة، هنا دي بتقيس الصورة براحتك، الصورة اي صورة يعني. هنا اخفاء الخط الفاصل بين المحادثتين في الشات وكده. اخفاء الرقم غير المحفوظ. هنا جهات الاتصال الاخرى، المحادثات الاخيرة. هنخش على تالت خاصية، هنا بص حاجات طرش حرفيا، ركز معايا كده. دي عنوان الرسائل المخفية، يعني ممكن لو حد بعتلك يعني خصوصية مثلا بعتلك حاجة انت تشوفها اكتر يعني مرة واحدة، لا انت تقدر تشوفها اكتر من 100 مرة، وممكن تاخدها سكرين، فاهم. وهنا رسائل مخفية، حاجات طرش حرفيا بمعنى الكلمة. وهنا ممكن تطلع نفسك مشرف في اي ادمن، عشان يعني بدون كذب وكده وحوارات كتير، ده تطلع نفسك ادمن وكده، ده كله فيك، حوارات فيك، فاهمين. وهنا لون الخلفية بتلونها براحتك، ممكن اي لون يعجبك. وهنا لون الايقونة. في حاجات مميزات طرش لأول مرة تشوفها في مجالك حرفيا. هنخش على هنا بقى، جايب لك حاجة جمدان حرفيا. هتحظر اي نمبر هتحظره بالجيميلات. بتكلم شركة الواتساب بواتساب جوجل، بتكتب فيها النمبر وكده، وهتدوس ده انك تحظر، ده انك تحظر من 4 جيميلات بتوعتك، هتلاقي الرقم اتحذر معاك. بس اهم حاجة وانت بتحظر النمبر، يعني ما يكونش الضحية اللي انت عايز تحظره ما يكونش على نسخة اعمال وكده، هيتحذر معاك في ثانية، لازم على نسخة واتساب رسمي. وهتخش هنا، هتخش هنا على الالعاب، يعني نسخة حتى النسخة حاطين فيها العاب، حاجة جمدان حرفيا. لعبة 2 3 ده كله العاب، عشان ما نكترش في الفيديو. وهنا ده كله خصوصيات. هخش بقى على الجمدان،
وهنا اعادة تشغيل الواتساب ورسالة رقم غير محفوظ. يعني مثلا ممكن تحط لها رقم مثلا تكتب اي رقم براحتك، يعني اي حاجة جمدان اقسم بالله، يعني نسخة فجرة بمعنى الكلمة. وهنا هتخش مثلا بتكتب مثلا عايز تكتب الكابوس مثلا وهنا بتكتب العدد 20 مثلا، وهتدوس فين على الصاروخ اللي فوق ده. بص شايف في اي شات هنا يدوس الحالة شغالة 20 كلمة. هنا الحد الاقصى هتلاقي 100. بص هتلاقي الحد الاقصى 100. شايف هنا 100 رسالة، وهنا لايك، وهنا قلب. حاجة جامدة على انها نسخة فجرة حرفيا بمعنى الكلمة والله. وهنا الرومات، بص مثلا تخش على الروم ممكن تبعت اي رسالة. بص الروم مقفول قدامك تحت اهو، الروم مقفول قدامك تحت. ممكن هتخش اهوت هتدوس على الصاروخ تبعت رسائل في الجروب وهو مقفول، يعني حاجة طرش اقسم بالله بمعنى الكلمة. وهنا هتخش على الستوري، ممكن تحط ستوري لوحدك عادي. وهنا الستوري شغال معانا طالعة، شغال معانا 10/10 ستوري. بص هنا تحت على اليمين ده بتبان انك شفت الحالة، تحت على الشمال السهم اللي نازل لتحت دي، الراس اللي تحت دي بتنزل الحالة عندك. والستوري بتحط اي ستوري شغال معاك 10/10. وهنا مثلا نخش على قناة الواتساب دي، مثلا صاحب القناة مسح الرسالة دي بتظهر عندك. ومثلا اثناء يعني شات بينك وبين حد، اثناء يعني جروب، اثناء اي حاجة، اي حد مسح الرسالة نزلها ومسحها بتبان عندك. يعني خاصية جمدان حرفيا في النسخة. وهسيب لك لينك النسخة عندي في التليجرام، اللينك هسيبهولك في اول تعليق مثبت وفي الوصف. يا ريت تشترك في قناة التليجرام عشان بنزل شروحات هناك مفيدة ليك. والباص بتاع النسخة 60/70. وبس كده، سلام.